السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديال اليوم في اتم الصحه والعافيه. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون عباره على تنظيف ديال المطبخ، وبالاحرى الاشياء اللي تنقوم بها في كل مره قبل ما كنمشي ندير التقليه ديال الشهر. كما كتشوفوا معايا غادي ندوز على كاع القنيتات ان شاء الله، باش هكا قبل ما نمشي نجيب التقليه اولا ملي نجيبها يكون المطبخ ديالي جاهز. فقط يعني يكفي انني ناخذ الصخره اللي جبت ونستف كل حاجه في بلاصتها. هنايا اول حاجه قمت بها كما كتشوفوا، خديت البرودوي ديال الفران. هذا البرودوي البنات زوين، كاين في اكسيون، خديته ورشيته على الفران. غادي نخليه واحد 10 دقائق حتى لربع ساعه على ما ندير حاجه اخرى ونرجع باش نحك هكا الفران. كما كتشوفوا يعني راه ما كانش موسخ بزاف. انا يعني الفران عندي ديما ما تنخليهش حتى كيتوسخ بزاف فوق ما طيبت فيه هكا الخبز ولا كنمسح. هذه واحد الحاجه اللي يعني كان خصنا نقوموا بها ديما، لان الا بقاو دوك التفرتيت ديال الخبز في الفران او لا داك ليدام الا طيبنا فيه شي كغاطا ولا شي حاجه، فمن بعد هذوك الاوساخ يعني الا بقاو في الفران من بعد كيبدا يطلق واحد الريحه خايبه. اون فوا كيسخن كيولي يطلق واحد الريحه خايبه اللي كتنتشر في الدار وممكن تلصق حتى في يعني في الماكله اللي كنطيبوا فيه. من بعد هنايا كما كتشوفوا دازت خويت لا ماشين فيسيل كانوا فيها شي موينات، دزت خويتهم كاملين باش نعاود ان شاء الله نعمرها. واخا ما كانوش عندي صراحه بزاف ديال الماعن اللي ندير فيها. المهم هنايا راه غادي نخويها كامله ونرجع ان شاء الله باش نعمرها. وكنبغي نستغل الفرصه في هذا الفيديو باش نرحب بكاع البنات اللي انضموا للقناه في هذه الايام الاخيره. كنقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله انكم تكونوا كدوزوا معايا وقيت زوين وانتم كتشوفوا الفيديوهات ديالي. وبالنسبه للبنات اللي معايا من الاول فمرحبا بكم، نتوما ديما يعني ما يحتاجش نعاود يعني ما يحتاجش نرحب بكم كل مره، فالدار داركم كما تنقولوا. المهم كنبغي نقول لكم تستمروا في الدعم ديالي وما تنساوش اللايكات البنات. اللايكات راه هما كل شيء، هما الاساس. صراحه الفيديو ما عرفتش ديجا يعني المشاهده طاحت بزاف مؤخرا، ما عرفتش علاش، واش ما كيوصلكمش الاشعارات ديال الفيديوهات اللي كنحط ولا ما عرفتش المشكل منين. يعني حاولوا ما امكن باش تشوفوا الفيديو. يعني ماشي مطلوب انكم تشوفوا الفيديو يعني كامل، هذه حاجه اكيده. كاين اللي كيمل بالزربه، ولكن على القليله خليو لي غير واحد يعني غير واحد اللايك و واحد الكومونتير، فهذا كيساعد على ان الفيديو يطلع ويشوفوه ناس اخرين. المهم سمحوا لي طولت عليكم، ولكن المهم استحملوني وصافي. المهم كما كتشوفوا البنات هنايا راه دازت رديت كاع الموينات لكل حاجه كنردها لبلاصتها، لان البنات كتعجبني كل حاجه تكون في بلاصتها. يعني ديما كل حاجه تكون شاده بلاصتها هكا باش ما تكونش واحد الروينه في المجوره ولا البلاكارات. واي حاجه بغيتوها كتمشيو لها لبلاصتها نيشان كتلقاوها. المهم هنا يعني غادي نكمل، غادي تشوفوا معايا في الفيديو. غادي يكون تنظيف ويكون ترتيب كما قلت. هادو بعض الاشياء اللي تنقوم بهم ديما قبل ما نمشي نجيب التقديه، لان كتعرفوا ديجا ان النهار ديال التقديه تتكون فيه واحد الروينه بوحدو. يعني جيب ست كل حاجه في بلاصتها، وسورتو الا جبتو يعني حتى اللحم والدجاج والحوت في دقه واحده في نهار واحد، فراه اكيد كتبقاو دوزو تما النهار كامل في الكوزينه ما تخرجوش منها على شحال. فلهذا من الاحسن ديما فوق ما بغيتو تمشيو ديروا التقديه ديالتكم، جمعوا البلاكارات ديالكم، قلبوا يعني الحاجه اللي تبري ما تتلاح، الحاجه اللي بقى منها غير شويه، وهكا حتى كتعرفوا شنو عندكم وشنو خصكم، باش ما كتمشيوش تجيبوا شي حاجه اللي تجيو للدار وتلقاوها ديجا عندكم. المهم كما كتشوفوا هنايا راه دزت على كل حاجه. هنايا عندي هذا المجر فيه هذا البلاكار دايره فيه هذا العلب هكا ديال القطاني، فدزت كنشوف شنو كاين وشنو اللي ما كاينش.
واللي بالنسبه للعلب الخاويين يتغسلوا. وكذلك دايره فيه حتى واحد الرف خاص داكشي ديال القهوه، السكر، اتاي، هذاك نسكويك ديال الوليدات وكلشي. يعني كان اللي بغى شي حاجه كيمشي لها نيشان، يعني تيكون باين كل حاجه في بلاصتها. ويعني البنات هاد الشيء اللي كتشوفوا معايا في الفيديو فماشي فقط كنديرو غير حيت بغيت ندير فيديو، لا بالعكس، يعني كنشارك معكم داكشي اللي كندير انا ديما واللي موالفه كندير. هاد الاشياء بحال هكا اللي كنقوم بهم كيوفروا عليا ديما واحد المجهود اللي هو كبير. يعني مثلا اليوم نضت درت واحد المجهود ديال مثلا ساعه ونص ولا ساعتين، فهذا غادي يريحني يعني مده يعني ديال 10 ايام ولا 15 يوم مغاديش نعاود نرجع ندير هذا الشيء. وزيد عليها يعني كينقص حتى يعني كيكون ناقص عليك هذاك المجهود. فعوض مثلا انك تخلي الفران حتى يتوسخ، خصك شحال وانتي كتحكي عاد باش يعني حتى كتعياي وطيح لك يدك عاد باش كيتنقى. الوغ كو يعني فاش ما تتخليهش حتى كيتوسخ بزاف، لا هو ولا اي حاجه عندك في الكوزينه ما تخليهاش حتى توسخ بزاف، باش فاش كتنوضي ديريها يعني ما تكونيش هازه لها بعدا. اول حاجه ما تهزيلهاش واحد الهم اللي هو كبير، بالزربه كتكمليها وبلا مجهود، يعني ما تحسيش راسك عييتي او لا. وكما قلت كتبقاي مرتاحه لواحد المده. انا هذه هي يعني هذا هو السيستم المعتمد عندي في داري. وزيد عليها كذلك ان الحاجه فاش يعني فاش تردي لها البال وتتهلاي فيها وديما نقيها وديما يعني تكون مقاده، حتى يعني هادوك الالات اللي عندك في الدار او لا كان فراش او لا اللي كان اي حاجه عندك في الدار الا قابلتيها واحد يعني كتبقى كطول معاك واحد المده اللي هي طويله. يعني ما تت كي نقولها يعني ما تتكرفصش بالزربه. هذا كيوفر عليك انك كل ساعه تبقاي غاديه شاريه، كل ساعه كتخسر وتمشي تشريها. ولا مثلا حتى مثلا هذا لافيسيل مثلا ديما خص هذاك الفلتر يتحيد يتنقى، يعني تدار لها واحد الدورة بالماء السخون بيكربونات، الخل. ولا كاينين دي برودوي دابا كاينين في الاسواق اللي خاصين باللي لافيسيل كديريه فيها وكتغسل، كديري لها واحد لو سيكل يكون فيه الماء سخون وكتغسل وكيتنظف. يعني منها تتحافظي على يعني التيويات ديال الماء، ما يعمروش يعني بالاوساخ ودوك لي الكالكير وداك الشيء. ومنها يعني كطول عندك واحد المده اللي هي طويله، بالخصوص ان عارفين البنات ان هادشي ديال الالكتروميناجي الاثمنه ديالو يعني ماشي رخيصه. ف انك تشري الحاجه غاليه وتهمليها فما كاينلاش. فمن الاحسن كما قلت مره هكا دوزو على الحاجه غير تشوفوها توسخات او لا تعرفوا انها خصها تنظيف، فما تعكزوش عليها، قدوها وهكا غادي تكونوا مهنيين. انايا كما كتشوفوا راه خليت هذاك البرودوي في الفران غير واحد ربع ساعه ورجعت حكيته بالزربه. يعني بالزربه ما كانش فيه لي فور نهائيا. بالنسبه لهذيك الدجاجه ديال البابا البنات هاد المره ما حيدتهاش لان يلاه كي حيدت الباب كنت حيدت الباب كامل كاع. كما كتشوفوا راه كاينين واحد اللعيبات هنا في الجنب حدا الدجاجه، هادوك راه تحلي واحد اللعيبات فيهم وتتحلي الباب كيتحيد الباب كامل. وديك الدجاجه راه كاينين البولونات الا بغيتو تحيدوا غير الدجاجه هانتوما شوفوا الفوق هنايا في الجنب راه كاينين البولونات كيتحلوا. دابا كاع الفرارن فيهم هاد القضيه كتحلوها وتاخذوا الدجاجه بوحدها تتغسلوها وتعاودوا تردوها. انا هنا ما حيدتهاش كما قلت لكم لان عاد كنت منظفاها يعني في الاول ديال الشهر فما كانتش موسخه، شويه ديال الليدام كان فيها وصافي. دوزت عليها بالزربه والتحايد والفران حتى هو كي قلت لكم ما كانش موسخ. وكل مره فوق ما طيبت الخبز فما كنحملش نخلي فيه هذيك السميده كما كتعرفوا كطير وكتوسخ. ديما
كننظفو وفالصراحة كيرجع كيشعل شعيل. المهم صراحة راه كانت واحد اللقطة صورت فيها الفران الشكل ديالو، يعني من التالي فاش كملتو راه فين مشات. دابا فاش كندير المونتاج شتا ما كايناش. بالنسبه كذلك للمقاليه البنات، كما كتشوفوا هاد المقله راه عندي بدات كدير الليدام من التحت، نفس هذاك البرودوي ديال الفران هو اللي درت ليها. رشيتو عليها ومن بعد حطيت هذاك الورق ديال المطبخ وغادي نزيد نرش عليه، وحتى هي غادي نخليها واحد 10 15 دقيقه ونرجع باش نحكوها. فوالا البنات، ها هو عاد هنايا المقطع ديال الفران من بعد ما نظفتو. كما كتشوفوا راه رجع نقي، يعني داك البرودوي صراحه افيكاس. وحتى الدجاجه هانتوما شفتوا حكيكه خفيفه ورجعت كتشعل، ودوزت عليها في التالي بالبرودوي ديال الدجاج ويعني وتنقات. وهنايا المقله من بعد ما خليتها رقدت واحد ربع ساعه، رجعت باش نحكها. بالنسبه للقاعده فكنستعمل هاد الجيكس الغليظ، كنحكو بها، يعني هو اللي كيقضي فيها الصراحه. ما تقضيش فيها غير ليبونج ديال الموال، ولكن ما تنقيسش به الجناب، يعني غير هذيك القاعده بوحدها. وشوفوا البنات حاجكم الوسخ كحل كيفاش كينزل من الجناب ديالها. بالنسبه للجناب ديال المقله فمن بعد غادي نستعمل ليبونج ماجيك، واحد ليبونج اللي كتكون رطبه بزاف، كندير فيها داك البرودوي وتنحك بها الجناب. كيتحيد ليدام بسهوله باش ما يتكرطش الجناب ديال المقله ويمشي ليهم اللون. ها هي البنات، هذه هي ديك ليبونج ماجيك اللي قلت لكم. راه زوينه، الثمن ديالها رخيص، كاينين في اكسيون بحال هكا كتحكوا بها الجناب. شوفوا البنات الكحوليه اللي كانت في المقله اللي هبطات، فصافي استمريت عليها هكا حتى دزت على هادوك الجنيبات فين ما بان ليا شي خط ديال الليدام، حكيتو ورجعت المقله كتشعل. صراحه كاينين خوتها جوجات حتى هما خصهم الحكان، ولكن كل مره غادي نبقى نحك وحده لان راه عندي حوايج اخرين ما نقضي. وهانتوما البنات كما كتشوفوا النتيجه ديالها، راه تنقات رجعت كتبري، تمايا راه طاحت ليا ويعوج ليا الجنب. وهنايا دزت كنغسل هادوك الموينات اللي ما تيتداروش في لافيسيل، يعني منهم هادشي ديال البلاستيك. البلاستيك فيه وفيه، كاينين الحاجات اللي كيدخلوا فيها وكاينين اللي مع الماء سخون كيضيعوا. زيد عليها هادوك المقالي البنات، الاغلبيه ديال المقالي ما كيدخلوش فيها. فاصون راه اي حاجه شريتوها كيكون في لومبالاج ديالها واش كومباتيبل مع لافيسيل او لا. كذلك هادوك اللاطات ديال الفران والشبكه ديال الفران حتى هما راه رشيت عليهم البرودوي وخليتهم حتى نعاود نرجع نحكم. الصراحه هاد المره اول مره نستعملو حتى لابلاك، والصراحه بقاها مزيان حيت ما بقاليش البرودوي ديالها تسالى، فقلت نديرو لها. الصراحه حك يعني خرج الطبيعي بالزربه، ما بقاوش لاصقين فيها. هو البنات الشغل زوين، ولكن يعني كيبغي شويه ديال المجهود. النقا كما تنقولوا، النقا زوين ولكن تيبغي الخدمه. ولكن بعدا فاش كتشوفي واحد النتيجه من بعد اللي كتكون زوينه، كتنساي ديك التمره اللي ضربتي كاملها. وصافي هنايا ضربت لها واحد الحكه فاعله تاعك البلاك، ومن بعد كنمسحها بزيف، يعني كنمسحها بزيف فازك، ومن بعد كنرش عليها الدواء ديال الدجاج اولا البرودوي ديال الدجاج، وكنمسحها بزيف اللي كيكون ناشف باش كتبقى فيها ديك اللمعه ومتيبقاش فيها داك الخطوطه ديال الزيف الفازك. مكيعجبنيش نشوفهم فيها، الله يستر كنتوسوس. صافي ومن بعد البنات بالنسبه لهاد الكوفر بلاك اللي غادي تشوفوا معايا، هذا كما سبق لي قلت لكم كنت خديته في ليدل. صراحه المنظر ديالو كيجي زوين وكذلك براتيك، يعني شي مرات فاش كتبغي تقلي شي حاجه ولا كتوسخ البوطه كاملها وانت خدمتي يعني غير واحد
غير واحد الجهة ديالتها بهاد الكوفر بلاك كنعري غير الجهة اللي بغيت نخدم فيها، والأخرى كتبقى نقية يعني كتبقى نقية مكتوسخش البوطة كاملها. وبالنسبة كذلك للبنات اللي كيسولوا كنشوف حتى في الفيديوهات ديال البنات اخرين البنات كيسولوا بزاف على هاد البلاكارات ديال الام دي اف واش زوينين ولا لا. بالنسبه ليا انا على تجربتي مع هاد البلاكارات صراحه يعني شحال دابا هادي تقريبا 6 سنين باش كنت في هاد الدار باش درت الكوزينه ديالي، والصراحه ما عمرني لقيت معاهم شي مشكل مازالين هما ولكن البنات كيبغيو يعني الاعتناء ما خصهمش يتمسحوا بشي حاجه فاسقه خصهم ديما الاغلبيه كنستعمل فيهم البرودوي ديال الدجاج، وإلا كانت شي طبعه ولا كندير لها شي برودوي ديال جافيل وخصها تمسح تم باش ما تيتنفخش الخشب وما تيتقشرش، سينو غير يعني تحافظوا عليهم راه ما تيوقع معاهم حتى شي مشكل. الحمد لله مازال الكوزينه هي ولكن كتبغي مجهود وهذا الشيء اللي كاين البنات. وهنايا دزت للثلاجه حتى هي خويتها كاملها من كاع داكشي اللي كان فيها باش نشوف الحاجه اللي مازال صالحه نخليها، الحاجه اللي قدامت او لا خسرات تلاح. كما شفتوا معايا انا كنبغي نفرش فوق من الجاج ديال الثلاجه ديما تندير فيه هذوك الفراشات باش كنحافظ عليه وكيبقى نقي. كما قلت لكم هكا فاش كنجي نمسح كما شفتوا يعني راه ما كايناش فيها ما كاينش فيها الوسخ بزاف او لا بالزربه، مسيحه خفيفه وها هي تنقات. فغادي كما قلت لكم غادي نخويها كاملها وغادي نستعمل بالنسبه للداخل غادي ندير واحد البرودوي فيه شويه ديال الجافيل غادي نمسح به. وبالنسبه للرفوفه راه غادي نستعمل فيهم البرودوي فيدغ حتى هما لان ما موسخينش فقط غير الطبيعي ديال اليدين وصافي. هذا سميتو البرودوي ديال الدجاج قاضي الغرض وغادي تنقى وغادي ترجع يا سلام. وصافي هنايا كملت الثلاجة من الداخل مسحتها ما خداش مني يعني الامر حتى 5 دقائق لانها ما كانتش كما قلت ما كانتش موسخه. صافي هنايا الرفوفه كما كتشوفوا فقط كفى يعني غير واحد الرشيشه ديال البرودوي ديال الدجاج معازف ديال القطن يافي بالغرض تنقاو ورجعو كيشالو. غادي نمسحهم كاملين وغادي نرجعهم من بعد بواحد بواحد ونكمل يعني صافي هاكا غادي تكون الثلاجه نضات وغادي نرجع ليها الشبيكات ديالها وداكشي يعني اللي مازال صالح. وصافي هاكا ان شاء الله الصباح فاش نجيب الخضيره وداكشي غادي يعني غادي نست بسهوله غير نغسل اللي تغسل ونمسح اللي تمسح ونرد كل حاجه لبلاصتها. وصافي كما كتشوفوا المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الثلاجه من بعد ما مسحتها. كما كتشوفوا الفريريشات رديتهم لبلاصتهم الشبيكات ديالها حطيتهم فيها وصافي خويتها كامله ما خليت فيها حتى شي حاجه اصلا ما كانش فيها بزاف يعني ما كانش فيها بزاف ديال الحاجات. صافي هادشي اللي باقي صالح راني رديت كل حاجه لبلاصتها وصافي ورجعت الثلاجه كتشعل وانا كنحماق على الثلاجه تكون مستفه بهذه الطريقه. هنايا البنات دزت الحاجه التاليه اللي بقات ليا هو هذا البلاكا هذا كندير فيه التقديه. كاين ما كاينش عندي غير هاد البلاصه كاين عندي واحد البلاكا اخر في الكولوار. هذا كندير فيه الحوايج اللي بالزايد وهذا كندير فيه الحويجات اللي غادي نستعمل يعني اللي غادي نستعمل قريب. كنستفهم فيه خديت له هذوك الشبيكات كما كتشوفوا باش يجي المنظر ديالو يعني موحد ويكون هكا واحد تنظيف فيه يعني او دير التنظيم اللي زوين. هنا كما كتشوفوا حيدت الشبيكات ما كاينش الوسخ بزاف. مسحت بزويف وصافي غادي نستمر هكا ونرد من بعد كل حاجه لبلاصتها.
صافي البنات كما شفتوا معايا راني ساليت التنظيف والترتيب ديال البلاكار ديال التقضيه. هنايا بقى ليا غير البوطاجي راني كنمسح فيه، و الحوض ديال الماعن غادي نغسلو حتى هو وننظفو، وهكا غادي نكون ساليت الروينه. كنتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا معايا واحد الوقت اللي هو زوين، وكونوا الا كتشوفوا هذا الفيديو بالنهار تكونوا تحمستوا واللي عندها شي بلاصه خاصها تنظيف في الكوزينه تنظفها، علاش لا. كنتمنى ان شاء الله ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنعاود نكررها الا شفتوا الفيديو عجبكم فما تنساوش انكم تضغطوا على واحد اللايك، هكا غادي تشجعوني وتساعدوا ان الفيديو يتشاف من طرف ناس اخرين، وتبان القناه لناس اخرين ويشتركوا معايا، علاش لا. هنايا غادي نخليكم وكنقول لكم تهلاو في راسكم، وان شاء الله موعدنا يتجدد في الفيديو الجاي. خليتكم على خير، والى مره اخرى ان شاء الله.